Mirat la famille. Akwa prof. Emina Chaouch, monsieur. خاطر قلبي رصاص افرك لاس نعملو ديبا وانا نحبك اكثر من بابا جيرات حقوق المرأة ليك نبطل القراية ضحك تحفونا انت لقيت حل الكورونا او جيرا الخدمة تعوبني يا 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 او جيرا tu es le père que je n'ai jamais eu quand je te vois mon cœur fond pour toi je te vois mon cœur fond pour toi جيرات تشوفوا نطلع مو ممتعكم فضلنا بقى مسيو